يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا وعلى زيدان. شوف لها هي كي راهي تجري، زيدي جري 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 هكاك، زيدي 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 زيدي. كراكي في الجزائر كرا مع 4 5 6 راهم متبعينك normal normal. طلقي لا راك تمشي تبخر هنايا نستعرب بك. المهم اصدقائي، هذا الشعور الاصفر وهذا الابيض وهذا القور انا والله لا يعجبوني، ما ياذوش. المهم كما يقول لك التعامل تاعهم والله يا اصدقائي الطيبون يرجعك وكانك مانيش عارف. ما نهضروش، ما ياذوش، والله ما ياذوش. شوف مساكن، شوف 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 اللي اذي واحد الجراده، ما نسموهش صعلوك وما نسموهش قرلو، سميتو جراده. وكل الجراده لا دخل البلاد، لا اله الا الله محمد رسول الله. هذا الجراده طاحت عليا، حطيت واحد اليوتيوب، دخلت عندي جراده، هو جراد وانما جراده نعطوها له بالمؤنث. قال لي يا زيدان علاه راك تضيع في وقتك؟ قال لي يا زيدان جيتك براس النبي برسول الله حبس اليوتيوب. وما قاليش اليوتيوب، قال لي اليوتيوب. يا خويا انا كي نبغي نتوب نتوب، وراني تايب لله تعالى. وانا العنوان تاع القناة تاعي باين، قال لك نديروا الخير. القناة تاعي باينة العنوان تاعها، ما هضرناش فيهاش ما فيهاش، ما عندك حتى تعليق من جهتي وما عندك حتى حاجة سلبية تقبضها عليا. المهم عاود اقرا العنوان مليح، كيما قلت لك الخير مليح وحنا مواليه. بصح غادي نرد عليك يا جراده بطريقة مهذبة وبطريقة التعامل نعاملك انا، نرفع لك شوية المستوى، المستوى تاعك متدني شوية، بصح والله معليش نرفع لك المستوى. وهي كاع المليحه زعما، وكان جيت هنا بحذايا نديك كافيتيريا ولا نديك restaurant، نخلص لك فطور، ندير قهوة وقاعدين متشيخين هكا، au moins نحلبك شوية في راسك. donc يا صديقي انا واليوتيوب، دراهم اليوتيوب ما عندي حتى علاقة. دوك نفهمك علاش انا داير هنا الغربة، يسموها الغربة، ما عندكش وين تفوت الوقت. كاش ما كاش، ما كاش وين تفوت الوقت، ما كاش وين تجيب الوقت، الوقت تاعك شغل يفوت ثقيلك فاهم، وتحس بالغربة بمعنى الكلمة. donc انا فاتح القناة نجيب وقت يا صديقي للترفيه، للترفيه. نهار اللي ما نخدمش راني ندير لك فيديو من جهة انايا، راني نطلع ال moral لعمري وانت راك تستنفع والحياة تستمر. انا ما بيا لا دراهم تاع اليوتيوب، ما بيا لا تجي تتفرجني لا ما تجيش تفرجني، والله يجوا 1000 كيما انت يتفرجوني، ما عنديش علاقة بك اصلا انا، وما نعرفكش وما على باليش. تراك حاط في ال profil تاعك فوتو تاعك، l'essentiel راه غير زيد تحط في les photos هذوك بن عمي يا بن عمي. ونزيد لك حاجة، والله دخلت على الفيسبوك تاعك يا خويا ضربت الله، انا نا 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 ما نهدرش خير من اللي نهدر، يا قال لك المذبوحه تضحك على المسلوخ. ني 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 والزوجة ولا مطلقه.